رحمه وسع عليه. هو il était زعما حنين وكريم ويبغي المساكين، و la vie تاعه زعما تاع العيشة تاع كيما نقولوا les gens simples honnêtes. بدا dès l'âge de 16 ans كان يقرا في ال lycée، le CEM كبختي بشير في وهران، كان يغني في la chorale تاع l'école، voilà. من بعد à l'âge de 16 ans خرج من l'école، تبع ال football، ال football مع لاسكو، l'équipe تاع وهران. après من ما عجبش شوية البالون، تبع الغنى، كان عنده الصوت باين بلي يخرج فنان، voilà. هي بدا يغني، كان يغني في les mariages، كان يغني في les soirées، لا والديه ما على بالهمش parce que il chantait en cachette. Il a eu le soutien تاع اصحابه، تاع خوه العرج، العرج خوه الله يرحمه تاني مات، توفى 93. كان يكتب له الغنى ساعة ساعة، يكتب له الغنية. كان تاني محمد نونة يكتب له، des paroliers، des universitaires، des filles تاني يجوا يعطوا الغنية، يتبعها يشوفها مليحة. الاول البوم تاع مع الشابة الزهوانية هي اللي دارت un grand boom، هي اللي دارت un boom و lançات هذا. Bon، après هو هاد الغنى c'est pas، ما تقدريش تسمعيه en famille. بدا يتبع le sentimental، déjà هو sentimental وقاعد يتبع sentimental، وخرج له قاعد يقول له خوليو اوغاني. كما قال جاري، قال لي اللي يغنيه راجلك تحس بيه كان معايا، زعما يغني الغنى اللي يغني toucher الناس، problème de la société، voilà، اللي راهم عايشين دروك الشباب. Au moins 140 150 cassettes، à l'époque كانوا les cassettes. دار les galas مع الشاب خالد، مع le premier gala اللي داره هنا في le théâtre de Verdure في وهران en 86 مع الشاب خالد، الشاب صحراوي، الشاب عبد الحق. Bon، خالد c'était l'ouverture، هو le roi du raï كما يقولوا. ومن بعد هما قعدوا، هو il était timide déjà في ذاك الوقت، toujours retiré، يغنى. بدا هو يبدا بهذا le chemin تاع هاد les chansons sentimentales. Il a fait تاني un gala في les États-Unis. قلت له هنا كيف les États-Unis كانوا يفهموك شا كنت تغني؟ قال لي une population algérienne تما، اللي نقول لها les compagnons تاعه، les compagnons تاع les artistes اللي كانوا خالد مامي ريما راي، كانوا يديروا بزاف les galas، والشاب صحراوي فضيلة والشابة زهوانيه، بزاف les galas في l'étranger. كما قال، il a passé le cap تاع la chanson. هو ما قعدش يغني الغناء، هذا الغناء تاعك كان يسمعوه حتى في الدار، تسمى تقدري تسمعي مع والديك، ما كانش غنية اللي زعما تمس حاجة اللي ماشي مليحه، غناء نقي كما يقول هو. ربي عطاه هاد الفرصة وهذا c'est un don، كي قال لك واحد c'est un don. كان des chansons اللي يعطوهم له، كان des chansons اللي كي انا ندابز معاه ولا نروح ولا كاش problème en famille ولا يغنيه. مازال ما نسيتاش، la preuve ارملة مازال ما تزوجت، عندي عبد الله ولدي معاه، وهذا هو ال trésor تاعي عبد الله. حكيت له في الاول ما كانش يبغي يتصنت لبواه، حتى اللي بدا يكبر ودخل ال lycée هنايا في تيموشنت، قاعد يشوف صحابه يتصنتوا لبواه بزاف، هي قاعد يتصنت، des fois يبكي وخطرات يضحك. هي كي نشوفه يبكي نحك له راسي، نقول له مين يضحك نسقسيه، يقول لي كان يبغيك بواه، souffritو. انا ما فهمتش كيف زعما واحد كيبغي وحده ما الناس ما يبغوش ولا ما هذه اللي راني مازال راني me pose la question، كي واحد يبغي وحده الناس ما بغاني بغيته. Voilà، هذه هي l'histoire، عشنا vraiment الحب تاع الصح، jusqu'à présent راني نبغيه. Bon، انا كنت جيت en vacances هنا في l'Algérie، وفي الاول هو ça a été un coup de foudre في الاول. La façon qu'il m'a abordé هو c'est عندها un charme، voilà. درنا الزواج كما يقولوا زواج تاع الرسول صلى الله عليه وسلم، فاتحة en 87، جانفي 87. ومن بعد عقدنا. قال لي ما نقدش نقعد بالفاتحه، انا ما كنتش باغي نعقد معاه في l'Algérie، قلت له نعقدو في فرنسا باش هكا تبقى تجي وتروح، ما يبقاش لي. عقدنا، voilà، on a eu un enfant عبد الله. مين زاد عبد الله زاد الحب كتر كاع. Des fois tellement نقول راك تبغي ولدك اكثر مني، يقول لي c'est normal، هاو نبغي ولدي. يقول لي كاع زعما يقول لي. لما بغيتيش تغبنيني ولا حاجة ولا يغبنوني، ما يغبنونيش ولدي. هذه toujours راها في راسي. وقدام ما يموت، الله يرحمه الغالي، déjà هو كان يقول لي، كان حس، قال لي خصك تركبي وزيفتك تي ولدي يا رحنا. Après الغالي قال لي في التليفون، toujours هذيك la voix تاعه، قال لي لا si jamais نموت ولا، قال لي تهلي لي في ولدي وكبري لي في البلاد باش يعرف الدين. بيضة mon amour عجبتني. من سقسيته قال لي جوني هاليدي غنى بيضة، غنى que je t'aime سيفي فاخو. قال لي شاب حسني غنى بيضة mon amour مرته. يا قعدت نسقسي نقول راك تغني des fois عليا، قال لي غنى راه غير عليك، الله يرحمه. البيضة mon amour، البيضة mon amour، البيضة mon amour، سمحي لي يا الزرقاء، سمحي لي يا الزرقاء، سمحي لي يا الزرقاء، معاك ما في فايدة دا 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 دا. وغنية اللي توشي ولدي بزاف تاع دموع اليتيم، ما يقدش يسمعها، كي يسمعها يبكي. المحروم عايش مظلوم بين صحابه، قال حنا ديالي في دار شحال سكت وحكى ليا سي همومي واللي بيا، يا ربي واش اللي صار، شحال يخاف كلمة الكلمة من يذكرها تحمر العينة. كما كاع العائلات كنا في الدار وطيبوا، نعاودوا، نخملوا، نغسلوا الفراش، نغسلوا الكسوان، نخرجوا الحمام، نمشوا نشرو. هو ما يبغينيش نخرج وحدي، يقول لي خرجي مع ما ولا اختي. قرا لي الكسوة civilisée، كان يبلع لي ليها في الفاليزه، يقول لي ديري جلابه، شرا لي جلابه وشرا لي شعر، الله يرحمه. هيا نقول له سما رديتني كيما هكا، بلحت عليا كاع كيما هكا. قال لي لا، قال لي الناس شوية كان يغيروا، كان يحزوا، كان هكا كشفت يدينا en famille كاع نمشيو. بكيت وشكيت ومليت وسباب يا حمامة، شمعة تقدي بلا زيت، واللي عشقها يعدالي. يا اللي تلومني في وسط الناس ولا عينك في اللوم فريتني، الفضة الغالية ولا تنحاس، هو الدوب اللي كان وفي عراس، قلبي تقطع بالمواس، ما شاف الروح ومكان كاوي للناس، يصبر كي تروح اللي غرقت في غموض الامتحان، عملت خطوة ليا واجبي، اللي شد حبك غلطان، دير مزيان وشي قصتي.